هذا الفريق بهدل المدربين الكبار، بهدل الاسماء الكبيره، ولنا في اريكسون وحتى الصحافه الانجليزيه يا الاخضر طالبت من فريكسون الاعتزال لان سن ميسي صغير، ولاعبي برشلونه على مدى 10 سنوات لن يتمكن. مثلا البعض في انجلترا يعتقد ان يعني مانشستر لن يتمكن من الفوز على برشلونه في ال10 سنوات القادمه. هذا فريق يبهدل الدنيا. الاستقرار الكبير اللي شاهدناه في برشلونه والثقه العمياء اللي يلعب فيه فريق برشلونة هي من الأسباب الرئيسية اللي تؤدي إلى أن يفوز بشكل متواصل على ريال في سانتياغو برنابيو. الكابتن ماكيدا كان يتحدث عن ثورة. هذه الثورة أكيد يا الأخضر حدثت في بعض الدول العربية، لكن لا للأسف ثورة كروية. ثورة كروية نعم، لكن يعني لم تحدث ثورة كروية من جانب مورينيو حتى بالتشكيلة نعم. مثلا الغريبة اللي شاهدناها مثلا مع بداية الشوط الأول للمباراة. لذلك نعم. يعني مشجعي الريال أكيد يضربون أخماس على أساس جبنا رونالدو، جبنا آخرين، جبنا مورينيو، ولم يحدث شيء جديد أو شيء كبير يعود الى المدرسه لايقاف لبرشلونه. شكرا كابتن يوسف. اذا سنلقاك ان شاء الله في مناسبه قادمه ان شاء الله. اذا نعود مره اخرى الى اجواء هذه المباراه. اذا مره اخرى الريال يتقدم في النتيجه لكن في الاخير لا يفوز. وتوقعنا ايضا قلنا بان هل يمكن للريال ان يصمد في الشوط الثاني. كان بذل مجهود جبار في الشوط الاول، ركض وراء الكره، محاوله ايقاف البارسا الذي يعتمد كالعاده على التيكي